الترحيب بكم وأرحب أيضا بضيفي ممثل حركة حشد. حياك الله دكتور خالد شخير. حياك الله أبو سلمان. حياك. اليوم الحديث يعني السقف عالي وعرفنا عن يعني التكتل الشعبي الصراحة الوضوح. نتمنى أن تكون حلقتنا إن شاء الله كلها واضحة بإذن الله إن شاء الله. خلينا نبدأ قبل الحديث في التفاصيل وفي الرؤى وفي الأفكار وفي المنطلقات. خلينا نبدأ في آخر حدث سياسي شغل شوي الرأي العام، اللي هو حدث دخول عباس الشعبي وحديثه لمحمد هايف وما تم في ديوان السعدون. أنت كنت حاضر؟ نعم موجود. شو اللي دار؟ لأن تعددت الروايات دكتور، نبي تعطينا شو اللي دار بالتفصيل ومن بعد أطرح الأسئلة. هو باختصار أبو سلمان، يعني المشاكل هذه تصير، يعني ما حدث بين عباس والنائب الفاضل محمد هايف يمكن يصير أكبر منها داخل اجتماعات الأغلبية، لكن احنا يعني تعودنا في الأغلبية أن دائما المجالس أسرار والأمر ينتهي بانتهاء الاجتماع. ما حصل مع عباس ومحمد هايف بعد احتواء أحمد السعدون للموقف، طالب العديد من النواب بالاكتفاء بهذا الموضوع. انتهى الموضوع عند تعامل أحمد السعدون مع الموقف. تفاجأنا أن بعض النواب اللي كانوا موجودين بالاجتماع، اللي بعضهم أو واحد منهم طلب أن هذا الموضوع لا يظهر، يعني خلاص احنا نكتفي في انتهاء الموضوع هذا بتعامل السعدون ولا يخرج هذا الموضوع. انتهت المشكلة، يعني انتهت. تفاجأنا بعد نهاية الاجتماع أن اثنين من نواب الأغلبية يطلعون ويصرحون على هذا الموضوع، وهذا الأمر ما هو مقبول. احنا اتخذنا قرار بالإجماع والكل يبارك بما فيهم من صرح إن خلاص احنا نكتفي بتعامل أحمد السعدون والموضوع لا يطلع للخارج والموضوع انتهى. في النهاية لما نتكلم عن عباس الشعبي والأخ محمد هايف، احنا ما نقبل إساءة على أي شخص كان، فما بالك في الأخ الفاضل محمد هايف. أبو عبد الله يعرف مكانته ويعرف تقديرنا له، وفي المقابل يعرف أبو عبد الله إن عباس رجل وطني ورجل يحب الكويت، وعباس دائما يتكلم على محمد هايف وغير محمد هايف. آخرهم خالد الطاحوس في إحدى الاجتماعات الأغلبية عند مسلم البراك. يعني عباس ما هو غريب على الشعب الكويتي، الكل يعرف عباس وأسلوب عباس في طرحه، والكل يعرف أن عباس في يوم من الأيام، أنا بكلمك عن العلاقة الخاصة بين عباس ومحمد هايف، الكل يعلم أن في يوم من الأيام عباس الشعبي ذهب إلى أحد المساجد وقال له واحد روح صل ورا محمد هايف ووليد الطبطبائي، فرد عليه عباس قال له محمد هايف ولحية محمد هايف ولحية وليد الطبطبائي أبرك منك. في المقابل لما أصيب عباس في إحدى المسيرات، ذهب محمد هايف في بادرة طيبة من هذا الرجل الفاضل وزار عباس. أبو سلمان أصلا محمد هايف هو المعني في الموضوع، ما تكلم وقال أنا أعرف عباس. حتى لما طلعت أنا وياه قلت له يا أبو عبد الله أنت تعرف عباس؟ قال أنا ما، بس خالد إذا طلع الموضوع للإعلام يعني خلنا يكون لنا يعني تصريحه ويكون لنا موقف. قلت له يا أبو عبد الله الموضوع راح يطلع للإعلام في النهاية، لكن أنا وأنت ملزمين في قرار الأغلبية. لحظة هذا متى هذا بعد نهاية الاجتماع. بعد نهاية الاجتماع طلعتوا؟ إيه، قال خالد ممكن انه يطلع للإعلام هذا الحدث. قلت له أبو عبد الله أنا أقول لك يا ملحين الموضوع راح يطلع للإعلام، لكن أنا وأنت ملزمين في كلام الأغلبية واتفاق الأغلبية. لكن العتب لما يخرج بعض نواب الأغلبية ممن كانوا حاضرين الاجتماع، بل واحد منهم هو اللي يتبنى، هو اللي طلع، وبعدين يقولون إذا سولفت سند. أنا أتكلم عن ناس أحياء، نواب الأغلبية كلهم موجودين، بعضهم الآن يشاهدني واسألوهم. أنا أقول حق الشعب الكويتي يسألوا نواب الأغلبية. أن اتفقتوا على أن لا يخرج الموضوع من ديوانية؟ أن اتفقنا أن لا يكتفى بفعل أن الموضوع انتهى أصلا. الموضوع انتهى، لكن تفاجأنا أن البعض من نواب الأغلبية طلع وصرح، وهذا الأمر ما هو مقبول. يعني شنو بتوصلوا له؟ يعني كم واحد صرح؟ أعتقد اثنين أو ثلاثة. أنا أعتقد ثلاثة. نعم. زين. محمد هايف طلب منك عقب ما طلعتوا أنت وياه الآن من الديوانية وأنت قاعد تكلمه تاخذ بخاطر، يعني كنت نعم، طلب منك أنه لازم يكون لنا موقف. ها؟ صحيح. هل هذا لا هو قال لي يعني بالنص قال لي خالد
يعني انا اعرف عباس واعرف كذا يعني، وعباس لكن اذا طلع الاعلام انا يعني ليش ما يطلع مثلا تصريح؟ قلت له ابو عبد الله تصريح من من؟ يعني من الاغلبيه طبعا، يعني لأن الحدث في السؤال الان دكتور، هل بحسب ما نقلت احدى الصحف جريده الراي نقلت بان ثوابت الامه طلبت اعتذارا من كتله العمل الشعبي؟ لا، هذا كلام غير صحيح. ما وجهت لكم رساله؟ هذا الكلام غير صحيح. ما وجهت لكم رساله؟ لا وجهتني رساله في كتله العمل او حركه العمل الشعبي، لا من قبل ثوابت الامه ولا من قبل محمد هايب بشكل رسمي. انا قلت لك بعد الاجتماع هذا الحادثه، لكن انهم تقدموا او طلبوا منا بشكل رسمي. انت ابو سلمان تعرف يعني بعض وسائل الاعلام وبعض الخدمات الاخباريه هذا ديدنها، ان ذول يطلبوا وصاروا في غرف مغلقه واجتماعات وطلبوا منهم. هذا الكلام كله مو صحيح، وتحدى احد يثبت يعني اخواني منا الى جريده الراي. لا الراي مزعتها الظاهر من لا الكلام حتى موجه لاخواننا في كتله العداله. اخواننا نعزهم ونقدرهم وعلى راسهم محمد هايف. وانا بينت لك يعني شنو حجم العلاقه اللي بين او المواقف، لكن البعض يحاول دائما ان يصطاد في الماء العكر. السؤال الان دكتور خالد عشان المشاهد لا يعني يلتبس عليه الامر، محمد هايف عضو في ثوابت الامه وعضو في كتله العداله. نعم. لا كتله العداله ولا ثوابت الامه طلبوا منكم اعتذار؟ أبداً. لا هذه ولا ذيك ابدا. اجل ليش غابت كتله العداله عن اجتماعكم الاخير اللي في ديوان السعدون؟ ما ادري يعني، هذا السؤال وجهه للكتله العداله يعني. الناس ربطوه في لا ما حدث. انا واثق منه ان عدم حضورهم ما هو ربط في الحدث، لا يمكن لاسباب اخرى لا اعلم، بس انه ما اعلنوا ما بينوا. لا ابدا، بامكانكم استضافه احد نواب كتله العداله وسؤالهم هذا السؤال. راح نستضيف ان شاء الله، راح نطرح على كل التيارات وكل القوى السياسيه، راح نطرح عليهم طلب الاستضافه، اللي يوافقوا وبنقول لكم وافقوا وارسلوا فلان، ما وافقوا ولا ارسل. طيب الان بما